आप पर्ची भी उठा लें यहाँ से और अपना कार्ड भी दिखा दें। चलिए, मुसाहिम नंबर 4। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। वमा कान लिमुमिनिन अन यक़्तुल मुमिनन इल्ला ख़तअ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वमा कान लिमुमिनिन अन यक़्तुल मुमिनन इल्ला ख़तअ। वमन क़तल मुमिनन ख़तअ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا. فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة ودية وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة مؤمنة ودية. चलिए, رقبة مؤمنة وإن كان من قوم. رقبة مؤمنة وإن كان من قوم عدو لكم وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق. وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية مسلمة إلى أهله فتحرير رقبة مؤمنة. فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله وكان الله عليما حكيما. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا فعند الله مغانم كثيرة كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا إن الله كان بما تعملون خبيرا. لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم. فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة وكلا وعد الله الحسنى وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما. हस्बुक। दूसरा सवाल सुनिए।
وإن يريدوا خيانتك فقد خانوا الله من قبل فأمكن منهم والله عليم حكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن يريدوا خيانتك فقد خانوا الله من قبل فأمكن منهم والله عليم حكيم. إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق والله بما تعملون بصير. والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوه تكون فتنة في الأرض وفساد كبير. والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم गलत हो गया वो तो ऊपर गुजर गया. والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا. لهم مغفرة ورزق كريم. والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله والله بكل شيء إن الله بكل شيء عليم. صدق الله العظيم.